الوغ هنا مرحبا بكم في الفيديو الثاني باش نكملوا ليكزامان ديال المحداد ديال 2016 2017 لا سيسيون نورمال. الوغ هنا شنو قلنا بان لو مينيموم ليغال اي ابلي على كونستيتيوسيون. اذا غنعيطوا غنديروا ابيل ديال الربع. سوبوندون ان اكسيونير رشيد سوسكريبتور دو 400 actions. Alors 400 actions se libèrent en totalité. يعني جاب كاع لي 400 actions ديالو جابهم. Le 3 février, le notaire vire les honoraires recueillis sur le compte de la société. إذا هنا كاين les honoraires. Les frais de constitution sont payés par chèque, sachant que l'entreprise n'a engagé que les droits d'enregistrement et les frais de notaire, sachant que l'imputation se fait sur le fonds de commerce et honoraires sont d'une valeur de 3000 dirhams. Alors هنا شنو غنديرو في la souscription. La souscription, alors de la date ديال la création janvier, alors 1/1/2015. اش كنديرو في la souscription؟ كنديرو alors اول حاجه 34. alors غنشوفوا الاختيارات لان كاين طرق مختلفه. كاين طرق مختلفه ديال لا سوسكريبسيون. الاستاذه ديالكم راه دارت اون ميثود، ولكن تقدر كدير بارفوا اوتر ميثود. الوغ خدامه ب 61. غنشوفوا الاختيارات 61 62 61 62. اذا خدامه بهم بجوج في لا سوسكريبسيون. اذا هنايا بويسك خدامه بهم بجوج راه مزيان. اذا غنديروا 34 61. اش غنديروا في 34 61؟ كنحطوا فيها لي زابور اون ناتور. كنرجعوا لهنا لي زابور اون ناتور نحسبوهم 200 300 320. قلنا عنده 400,000. سي بون، عنده 400,000. وهذا في ستوك عنده 100,000. إذا 500,000. عندنا 500,000 هو لابور اون ناتور. هنايا غنديرو ابور اون سوسيتي، كونت ابور اون سوسيتي 500,000. غنديرو 34 62. الوغ شنو غنديرو فيه؟ كنديرو فيه لابيل ديال النيميغير. الوغ اكسيونير كابيتال ابلي نون فيرسي. شحال ديال النيميغير عندنا؟ قلنا بان النيميغير عندنا 100,000 على 400,000. إذا النيميغير 500,000، ولكن ماشي هو كله غادي نعيطو ليه. 500,000 النيميغير كنعيطو النص، الربع بليتو باردون. 500,000 مقسومة على 4 غنعيطو على 125,000. هذا لابور اون ناتور كنعيطو ليه كامل لان كيتليبيرا ايميدياتمون كله. مكنليبيروش الربع ديالو ولا كيتليبيرا كله. هنا غنعيطو ل 125,000. تري بيان. الوغ دابا شنو غادي نديرو؟ غنديرو 11 19. شنو هي 11 19؟ هو كابيتال نو ابلي. انا نختصر لكم عفاكم الاسماء ديالهم. نو ابلي. شحال هو نو ابلي؟ هو 500,000 اللي هي النيميغير، التوتال ديال النيميغير، ناقص 125,000 اللي عيطنا لها دابا. اذا 375,000. 375,000. اش بقى لنا؟ بقى لنا الكابيتال سوسيال. قلنا شحال هو؟ مليون ديال الدرهم. هذه هي لا سوسكريبسيون بكل اختصار، كتكون بهذا الشكل هذا. تري بيان. دابا نمشيو للسؤال اللي عطاونا. لونغيسترومون كونطابل لا سوسكريبسيون لور دو بروميير ابل سو في باغ. الوغ هنا كيبان ليا 61 فيه 600,000. 61 فيه 600,000، وحنا في لابور ناتور عندنا غير 500,000. اذا غلط. في بي عندنا 61 فيه 500,000، عندنا 62 فيه 500,000. اذا هنا حتى 62 عندنا فيه ما فيش 500,000 هنايا. 62 اذا غلط. سي عندنا 61 فيه 500,000 صحيحه. 62 فيه 125. 11 19 اللي هو هذا نو ابلي 375 صحيحه. و 11 اللي هو كابيتال سوسيال نسينا هنايا 11 الكابيتال سوسيال اللي هو 1 مليون. اذا الجواب سي هو اللي صحيح يعني ايفيدامون.
Alors, السؤال الخامس. L'enregistrement comptable de la libération lors du premier appel se fait par. Alors, هنا نشوفوا libération. libération شنو غيدار فيها؟ شنو غنديرو هنا في libération؟ غنديرو la même date. شنو غنديرو في libération؟ غنمشيو نشوفو لي زابور ديالنا شنو فيهم. الوغ عندنا فون دو كوميرس، عندنا الموبيليي، ترونسبور، كليون، ستوك. واحد عنده ستوك د مارشانديز، واحد عنده ستوك د ماتير بريمير. هادو كلهم غادي نليبيريوهم واحد مورا واحد، غنحطوهم هنايا بهذا الشكل هذا اللي غادي تشوفوا دابا. هنا كيف كتشوفوا عمرت لابارتي ديال لاكتيف بهذوك لي يعني لي زابور ناتور بلي مونطون ديالهم اللي عندي اللي لقيت في ليكزيرسيس في الاول. خليت لا بنك. هنا لا بنك غنرجع نقرا ليكزيرسيس مزيان. قال لي بانه قال لك le minimum légal est appelé à la constitution. Cependant, un actionnaire Rachid, souscripteur de 400 actions, se libère en totalité le 3 février. Alors, هنا se libère en totalité. شنو قال لنا هنا؟ قال لنا بان الناس جابوا كلشي فلوسهم، ولكن باردون، ولكن رشيد جاب 400 اللي عنده 400 اكسيون جاب كلشي. الو غادي نحاولوا نحسبوا نخرجوا بعدا رشيد. الوغ رشيد عنده 400 اكسيون مضروبه في 100 درهم تساوي 40,000. الوغ هاد 40,000 في لا سوسكريبسيون شحال خصو يجيب؟ خصو يجيب الربع. اذا 40,000 مقسومه على جوج، الربع ديال 40,000 هو 10,000، هذا اللي خصو يجيب. و 30,000 خصو يجيبها من بعد. هو دابا جاب لينا هادي وجاب لينا جاب لينا كلشي. باردون، جاب كلشي. الوغ شنو جاب؟ هاد 10,000 هاد 10,000 ديالو هو راه داخله هنايا في هاد ابلي نون فيرسي، داخله في هادي 34.62 داخله 10,000 ديالو. 30,000 اللي زاد دابا على الحساب هي اللي ما داخلاش. اذا في لابونك اشنو غيكون عندنا؟ غيكون عندنا هاد 125,000 اللي طلبنا كاملها زائد هذاك المونطون اللي رشيد زادو، وهو غير مطالب انه يزيدو، هو 30,000 غير مطالب انه يزيدها، غير زادها من عنده جابها قبل الوقت. اذا 125,000 نزيدو على 30,000 عطينا 155,000. هذا هو المونطون ديال لابونك اللي غيكون عندنا في لابونك، هو اللي غادي نحطو هنايا 155,000. عاد غادي نمشيو نحطو لي زابور، غنحطو لي زيكريتور ديال الباسيف. الوغ هنا شنو غادي نكتبو؟ عندنا اول حاجه لومبران. لومبران شحال عندنا؟ عندنا 50,000. هاد لومبران خصو يدخل، لان ضروري يدخل باش ينقص لينا من القيمه ديال هاد لي زابور ناتور اللي ديكلارينا، حيت هاد لي زابور ناتور راه فيهم 450,000. هاد لي زابور ناتور اللي حسبنا التوتال ديالهم ديال امين راه فيهم 450,000، وهو لابور علاش ما بقاش عنده 450,000 ولات عنده غير 40,000 بسبب هاد لومبران هذا اللي فيه 50,000. اذا هذيك 50,000 هنا غتكون عندنا 450، خصنا ندخلو هاد لومبران باش ينقص لينا ديك 50,000 من لي زابور. اذا هنايا 50,000. الوغ شنو عندنا مازال؟ عندنا هنا في لا ليبيراسيون كيخصنا هاد لي زابور هادو اللي شفنا هنا ديال الناتور منين غيجيو؟ غيجيو من هاد لابور اون سوسيتي 34.61 منو غادي يتحيدوا، يعني اللي فيها 500,000 راه التوتال ديالهم هادو هما 500,000. اذا غنجيو لهنا غنديرو الوغ ابور اون سوسيتي اللي فيها شحال فيها؟ هي نورمالمون فيها 500,000. وعندنا هاد اكسيونير كابيتال ابلي نون فيرسي حتى هي خصها يعني تكريديتا هنايا، غتكريديتا بالمونطون ديالها. هذيك 125,000 باش دخلت، ها هي داخله في الديبي 125,000، في الكريديت تخرج 125,000. تري بيان. دابا عندنا الا حسبنا دابا هنايا هاد التوتال هذا وقارنا مع التوتال ما غنلقاوش ليكيليبر. ليكيليبر راه ضروري نفيريفيوه ديما. اذا غنلقاو خاصنا واحد 30,000. 30,000
هي هاد الفلوس اللي جاب لينا هاد السيد هذا رشيد جابها لنا زايده، اذا حطها لنا قبل الوقت، اذا هو راه كيتسنى الفلوس. اذا كنحطوا واحد الكونت كنسميوه اوتر كونت داسوسيي كريديتور، يعني كيتسال الشركه. شحال كيتسالها؟ كيتسالها 30,000. دابا الا حسبنا التوتال غنلقاو كاين ان ايكيليبر بين لاكتيف والباسيف، بين لي دو كوتي ديال الجورنال ديالنا. وبهكا غادي نكونوا سالينا هاد لا ليبراسيون، ونمشيو نقلبوا على الجواب ديالنا في السؤال 5. Alors, avec l'enregistrement comptable de libération lors du premier appel se fait par. Alors, عندنا A 22 30 فونت كوميرس 200,000، غنشوفو 23 40 50,000، غنشوفو 23 51 100,000، غنشوفو 31 21. الوغ نقص المارشونديز 31 11 ما دارهاش، اذا المارشونديز ما دارهاش هنايا حنا غادي غنحسبو كاع هاد لي زيليمون كاملين شحال، 2 4 6 بلا بونك 7. وهنا عندنا في هاد الاختيار هذا يلاه عندنا 5 ديال 5 ديال لي ليني ولا 5 ديال لي زيكريتور في لاكتيف، اذا ما صحيحش. غنجيو لهنا 2 4 6 7 مزيان. نشوفو لا بونك، شوف غير لا بونك مثلا نقدروا نلقاو فيها شي مشكل. الوغ في لا بونك هنا في الجواب بي فيها 125,000، اذا الجواب غلط. لا بونك عندنا حنا فيها 155,000. غنمشيو للسي نفيريفيو لا بونك هي الاولى فيها 155,000 صحيحه. نحسبوا شحال ديال لي زيكريتور فيها في لاكتيف، 2 4 6 7 صح مزيانه. وغادي نفيريفيوهم دابا وحده بوحده، وغنلقاو بان هادشي اللي درنا حنايا هو اللي كاين في الاختيارات. وغيكون الجواب سي هو الجواب الصحيح. نتمنى تكونوا فهمتوا هاد لابارتي هادي، وغنحبسوا لا فيديو هنايا تنشوفوا فيديو اخر نكملوا فيه ليكزامان.